غادي نوجدو الدجاج مع الرز والخضر. ندوزو للمقادير. عندي كمية ديال الدجاج على حسب الافراد. كنضيف معلقه صغيرة ديال الكمون، راس معلقه ديال الفلفل الاسود، راس معلقه ديال الخرقوم، وراس معلقه سكينجبير. عندي معلقه صغيرة ديال التحميره، راس معلقه ديال الحار كيبقى اختياري. كنضيف 4 الفصوص ديال الثوم محكوكين، عندي القزبر والمعدنوس، شوية زيت الزيتون والملح. صافي كنخلط الدجاج وكنشرملو مزيان في هاد التتبيله هادي، وغادي نخليه واحد المدة ديال 5 ديال الدقائق على حسب الوقت اللي عندنا المتوفر. صافي غادي ناخذ هنا اناء كنضيف فيه 4 ديال الحبات ديال الخيزو ولا الجزر اللي كنقطعهم مربعات. كنضيف البطاطا، عندي 3 الحبات حتى هما كنقطعهم مربعات. غادي نزيد عليهم الروز اللي سلقته من قبل. عندي هنا الروز يعني مسلوق، عبرت 2 ديال الزلايف هو مسلوق، كنضيفو. كنزيد عليه عندي 3 ديال السنيفات ديال الثومه محكوكين، وعندي شوية ديال القزبر ومعدنوس.